اقول تاخرتوا علي، طولتوا يمه، قلقتوني. شنو الشغلة المهمة؟ احجوا لي ايش قال ما قال، اشم بثيابكم ريحه مذمه. صرت ماضي ونساني وما اهمه، انتهى كل شو يريد بريد ذمه. انا تخوني ذاكرتي مرات، رحمه لوالديكم هو شو اسمه؟ اسمه؟ ايه. حمودة، انا تخوني ذاكرتي مرات، رحمه هو شو لوالديكم اسمه؟ ذكروني باسمه. حسبالي يجيني الخبر وانهار، و7 سنين اظل عايش الصدمة. امشي على النهر اقضيها صفنات، احب ضي القمر وتحبني نجمه. نجمه. وشخبط على الرمل وابنيها تمثال، واظل ابكي وتجي الروجه وتهدمه. ويملون اهلي من الاطباء، يتجهون بي على الائمه. بس هو صدق ما قال مشتاق؟ اي، بعد انتقاله هنا. لا لا، صدق هو. ما قال مشتاق؟ لا، يشتاق مو فد، هي قسمه. شبيها عيوني يبكي لاحة تراب؟ ما باكي عسب هاللحظة تدمع. من يومهم فتتي يعني، وش صار استاذ احمد؟ اي، وصار؟ حضرة المنطقة مسجلها باسمه. قعدت ببابهم قالوا له غلطان، وقع مني دمع لانك تلمه. ولو طالع مسلم ما احاكيه، بس بقلب اقول الله يسلم. تتوقعون اريد الصالح وياه؟ ابد. بشرفكم، تالي عمرك سر لي كلمة. الشايف روحه اتنازل وراضيه. اذا راضيت اقول وين اعزمه. وين تعزمه؟ انا الخوز زلمة وما اطخ راس، لكن بالعشق مو خوش زلمة.